هاي يكسرون غراض العالم، يجون بالليل على الناس الكسبة، كلها ناس كسبة على باب الله، يكسرون بغراضها. يجي وياهم شرطة، مجموعة عصابات وبدون أوامر، يجي على الناس الكسبة الفقرة والناس اللي عندهم سلطة متسلطين ما يروحون عليهم. اي لان ذاك اذا يروح عليه يطيح حظه، ما يخليه يتجاوز، ما يخلوهم، يطردوهم. هاي كلش اغراض العالم وما حد حكى وياهم، هي الذلة بعينها، واحنا نصيح هيهات من الذلة، هيهات من الذلة، هي ذله بعينها.